ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والشرب لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا افتكر لي افتكر لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والشرب لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا افتكر لي افتكر لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والشرب لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا افتكر لي افتكر لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والشرب لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا افتكر لي افتكر لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك